التليفون الاخوان ديال ال gaming، تخيل معايا فيه 20 جيجا في ال RAM. تليفون الاخوان اللي جا عند البرنوسي فون طاحت فيه 600 درهم الاخوان. تليفون كما كتشوفوا الاخوان راه ديال ال gaming. شوف l'emballage كيفاش داير، اللهم بارك. تليفون كما قلت لكم فيه 256 جيجا، 20 في ال RAM، 12 زائد 8. تليفون ارخص تليفون كتجي فيه ميزات 5G. اخوان، تليفون الناس ديال التقصار، الناس ديال ال gaming، هذا ديال الناس الهوشه اللي بغاو يلعبوا، بغاو Free Fire، PUBG، الالعاب اللي تقال على التليفون. مع التليفون هذا غتبرع انت ك gamer، غتبرع. تليفون الاخوان كما قلت لكم طاحت فيه 600 درهم في دقه، طيحناها فيه الاخوان من بعد ما كان ب 2200 درهم عند البرنوسي فون. وحصريا ولاول مرة في المغرب تليفون ولا ب 1600 درهم الاخوان. كما كتشوفوا راه عام ديال la garantie ديالك، يعني officiel، ماشي شي حاجة ديال برا. وهاد جوج تليفونات الاخوان اللي كتشوفوا قدامكم راهم بحال بحال، غير l'emballage اللي مبدل الاخوان، نفس المواصفات، نفس configuration، نفس كلشي. اللهم يسر.